مساء الخير عليكم، مرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم تكون مليحة. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم في nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم ان شاء الله حن partager معكم سبع اختي. وقبل ما نبداو la vidéo نحكيو في الفيديو، راح نخلي لكم في تعليق مثبت او في صندوق الوصف، راح نخلي لكم قناة أنا مير Lifestyle. حنخلي لكم قناتها، دخلوا تفرجوا كامل العرس. دوك حت partager معكم العرس وكامل les détails، الشورى، العشاء وثاني التصدير. دوك كيما تشوفوا هنا البنات كنا قاعدين préparer باش نديو لاختي السابع. Voilà، كما تشوفوا هنا البنات كنا مدين لها قهوة والعريس كان دار العشاء. Donc حنا علينا قهوة وهو كان العشاء. Donc بما ان علينا قهوة حنديو سينيتنا complet. نبداو ثاني نحكيو شوية على السابع. Donc في كل تختلف من ولاية لاخرى، كل واحد كيفاش يعيط لها. واحد يقول له السابع، واحد يقول له سبو، واحد يقول له صباح العروسة، صبحت العروسة، واحد كل واحد كيفاش يقول، وكل واحد العادات والتقاليد، كل واحد واش يدير. Donc انا حنعرفكم بولايتي في قسنطينه واش نديرو واش نديو. البنات حنا في قسنطينه نديو الحلاوات، وكانوا بكري كانت كي تروح العروسة الغدو من داك يديو لها غداها اللي يديو جاري بيض، يديو اشتتاع تاع العظام، الرفيس، خبز الدار، القرع تاع الكازوز، السعيدة، يديو لها غداها من كلش. العريس يوجد غير الرفيس واللبن، هذا ما كان. و donc ومن بعد ولاو يديو السابع. Donc كيما انا ماما جابت لي السابع، اختي ثاني دينا لها السابع. Donc في السابع البنات واش نديو؟ كيما قلت لكم نديو سينيه تاع بقلاوه، نديو الحلاوات، ونديو ثاني لبسه لبنتنا. Donc حنا البنات دينا لها هاد la robe caftan جاي في ال bleu، شوفوا يعني كي تلبس يعني ما شاء الله الله يبارك يجي تحفة. Sinon بنات، في الحلاوات كنا دينا بقلاوه، دينا غريبيه الكاوكاو وان شاء الله والجلجلانيه. ان شاء الله حن partager معكم الوصفة، بزاف سهلة وبزاف بنينه وتاني تحمر الوجه. دينا قريوش، دينا صابلي، دينا كاطو تاع الجوزية، ودينا تاني كاطو واحد اخر. Donc دينا ست انواع، ودينا ثاني قرطلات dessert بالمكسرات. كما تشوفوا هنا البنات هذه كانت صباح، هاد الصابلي دار فينا dégât. Donc انا رحت لدارنا retard، تما ما وجدتوش بكري، وكي وصلت لدارنا جيت حنوجد الصابلي 12 تاع الليل، لقيت انه الفرينة جابها لي بابا تاع القمح. Donc سنيت حتى الغدوه الصباح، طلع النهار على 10 الصباح باش نوض ودرتها. Mais finalement ديناه له جا بزاف باهي. على بالكم البنات، كنت شوية تعرفوا وجدي من وجدي من وجدي من وجدي من مقاطع صورت، ما صورتش كلش. كي خلصت تمنيت اني نصور كلش هكا كي نخلص وكامل، من لا غالب ما عرف. Voilà كيما تشوفوا الناس هنا هاد المقرقشات بعد ما وجدناها وحطيناها هكا. Et voilà هذا هو الكاطو تاع الجوزية، شوفوا بزاف بنين وشوفوا كيف présentable. دارتو انا ميرا، انا مير، يا يما يا يما على انا ميرا، عباك درتيني اسم معقد. انا مير Lifestyle هي اللي كانت دارتو بزاف بنين يا البنات، عسل و présentable كيما شفتوا. كيما قلت لكم ان شاء الله باذن الله هاي توعدكم باللي حدير لكم الوصفة قبل العيد الصغير، باش في العيد الصغير تلقاوه واجد. ثاني هنا البنات حابة partager معكم واش كنت لبست. كنت رحت ب tenue شوية ثقيلة، donc سروال و veste classique، veste كاراكو ومعاه البرنوس تاعو. Sinon هنا البنات من بعد كي بدلت كنت لبست هاد la robe. Voilà شوفوا بزاف باهيه، كنت درت هادوك les boucles، la bague اليوم تاعي. Et voilà هنا اللي فيه حن partager ثاني معكم واش كانوا دارونا على العشاء. هذا هو عشانا بزيان السعد، ان شاء الله ربي يكملك وربي يهنيك حبيبتي ويرزقك الذرية الصالحة. دمتم سالمين، فيديو جديد، الى اللقاء.